السلام الله عليكم أصدقائي ومتابعينا الكرام، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة الجديدة. من خلال هذه الحلقة التي سنتطرق إلى طريقة عمل فورمات لجهاز فيفو واي 91 واي 91 اي واي 91 سي، وكل ما عليك فعله هو متابعة هذا الفيديو إلى الأخير حتى تستفيد بإذن الله تعالى. وبالتالي إذا لم تكن مشترك في القناة أرجو منكم الضغط على زر الاشتراك وكذلك تفعيل الجرس والضغط على زر لايك تشجيعا لنا كي نستمر في نشر المزيد إن شاء الله. إذا نبدأ على بركة الله. أول شيء يجب عليك معرفة الموديل الخاص بجهازك. طريقة معرفة الموديل تقوم بفتح الكاميرا الخاصة بالجهاز هكذا بهذه الطريقة، ثم قم بالتقاط صورة هكذا، ثم قم بفتح الصورة، ثم قم بالضغط على هذا الخيار. كما ترون ظهرت معنا جميع المعلومات الخاصة بالجهاز، منهم الموديل الخاص بالجهاز فيفو 1820. هذا الموديل الخاص بالجهاز، يعني هذا الجهاز واي 91 اي واي 91 اي. نقوم بالرجوع ثم نقوم بإيقاف تشغيل الجهاز هكذا، ثم نتجه إلى الحاسوب. أول شيء نتجه إلى هذا الملف MRT319، ثم نقوم بفك الضغط على هذه الملفات، ثم نتجه إلى هذا الملف، ثم هذا الملف، ثم قم بتثبيت. أول شيء قم بتثبيت هذا التعريف الخاص بالهواتف ميدياتك، ثم قم بفتح هذه الأعدادات وقم بتفعيلها. أنا قمت بتفعيلها سابقا وقمت بتثبيت التعريف سابقا حتى لا أطول عليكم الشرح. ثم قم بالضغط على يس، هذه واجهة التطبيق. قم بالضغط على MRT319 ثم OK. انتظر حتى تفتح معنا الأداة. هذه واجهة الأداة كما ترون. أول شيء قم باختيار خيارنا فيفو، ثم قم بتحديد الموديل الخاص بجهازك. مثلا إذا كان جهازك واي 91 قم بالبحث على واي 91 أو 91 سي، قم بالبحث على واي 91 سي. أنا جهازي واي 91 اي، لا يوجد هنا اي. سنقوم بتحديد الواي 3، هذا خيار كما ترون، ثم نقوم بالضغط على هذا الخيار فورمات أونلوك، ثم نقوم بالضغط على ستارت، ثم نعود إلى الجهاز ونقوم بتوصيله. بعد إيقاف تشغيل الجهاز نقوم بتوصيله مع الحاسوب. ننتظر. ننتظر قليلا. كما ترون تمت العملية بنجاح.
كما ترون ظهرت معنا نسبة الشحن في الهاتف، ثم نقوم بتشغيل الهاتف. هكذا، ثم نقوم بفصل الهاتف وننتظر حتى تنتهي عملية الفورمات، ثم نكمل باقي الخطوات. كما ترون انتهت عملية الفورمات، ثم نقوم بتطبيق كونفيغوري فوتر تليفون، ثم نقوم بتحديد اللغة الإنجليزية أو اللغة المفضلة لك أو العربية، ثم نقوم بالضغط على agree، ثم نقوم بالضغط على skip، ثم accept، ثم next، skip، skip، إلى هنا أعزائي المتابعين، أتمنى من الله قد تكونوا استفدتم من هذه الحلقة، ولا تبخلونا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى توصلون بكل جديد من فيديوهاتي، وإلى اللقاء في فيديو قريب إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.